ما حكم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم من المؤذن بعد الأذان بصوت مسموع تشابه الأذان؟ أفيدونا أفادكم الله. هذه من بدع الأذان، وقد ذكر ذلك أهل العلم قديما. ولا يجوز للإنسان أن يلحق بالأذان شيئا لم يكن مألوفا معروفا في عهد النبي عليه أفضل الصلاة والتسليم وعهد أصحابه. فالنبي عليه أفضل الصلاة والتسليم علم أو أمر عبد الله بن زيد أن يلقي الأذان على بلال، وهذا الأذان الذي على اختلاف وضعه هو الأذان الشرعي، فما يضاف إليه من أذكار بعده فهي من بدع الأذان، والناس لا يزالون بخير ما تجنبوا البدع، فإذا فتحوا أبواب البدع على عباداتهم فقد أفسدوا عليهم أوضاع العبادة، والله أعلم. بارك الله فيكم.